كاين المشاكل واضح. في كل الفرق العالم هذه صراحه. لا ولكن في الجزائر مع فتره جول معناها تقريبا بعد فتره خليلوزيتش كانت واضحه المشاكل في المنتخب الجزائري. نظن بالك تغيير المدرب، نقولوا تغيير المدرب اثر شوي. واحد صفر المنتخب الجزائري. 1-0 المنتخب الجزائري في الشوط الاول. الشوط الاول. الجزائر وتونس الان سنذهب صوتا وصوره مع وسهلا بكم جميعا في الوطن العربي الكبير من الدوحة إلى الجزائر بلد المليون شهيد عبر الخضراء. تونس المباراة العربية الدولية الودية في ملعب اليوم في المرمى. مباراة اليوم في المرمى لأول مرة ألكسندر روجيه أوكيجا المنتخب الجزائري خطير من خلال بغداد بنجاح. يمشي بغداد، يهرب بغداد، يحاول بغداد ويربح على مخالف الشباك. كان عاد لايمن الكره الثابته للمنتخب الجزائري. كره من سفير تايدار لالتزامات الترجي الافريقيه لمباراه السوبر امام الرجاء. هذه كره من فراس شواد، يهرب من اليسار والتاكلينج ممتاز جدا في عمق دفاع منتخب الخضر. ملعوبه الكره طويله، المحاوله عن طريق الخطير بغداد بنجاح سليتي. قبل هذا كرة مرفوعة والمحاولة الهجومية للمنتخب التونسي ملعوبة. تصويب سواء التصويب. ذكرت سيام بن يوسف، فرجاني سيسي، نعيم السليتي. ومن جانب المنتخب الجزائري فراد مهدي عبيد بالقميص الرقم 19 يسجل لعبة فيكتور لكحل. يعني ما عندوش الحظ فيكتور لكحل في أول مباراة مع المنتخب العبيد في 7 مباريات دولية سابقة. هذه كرة ملعوبة، هجمة خطيرة المنتخب الجزائري، ملعوبة كرة فيها جول، تعود مرة أخرى من الدفاع من جانب جمال بن عمري 29 عام لاعب الشباب السعودي. في الكلام 0-0 في من جانب المنتخب الجزائري. هذه كرة بغداد والدولية رقم 20 مع المنتخب الجزائري. 7 أهداف سابقة، يبحث عن الهدف الثاني. المنطقة الفنية للتوجيهات. وهذه كرة أخرى ملعوبة والتدخل من جانب رياض محرز في الكرة الأخيرة. يلعب كرة والتصويب على الراسية ممتازة كانت محرز ودون رقابة. يرتقي يطلع أعلى الجميع. عيسى ماندي تقريبا يطلب مواصلة اللعب. وهذه كرة محاولة جول خطيرة رياض محرز. كرة والتلاعب بدفاع المنتخب التونسي. رياض مع أسامة الحدادي صوب كرة لم تكن بعيدة على القائم الأيمن لفاروق بن مصطفى. لمسة الوانتو ناجحة مع سعيد بن رحمة. وكرة مع محمد دراجير، رامي يسعد، رامي مهد، كرة تضيع. حليش ترجع الكرة والكرة والعملية والهجمة خطيرة لفراس شواد. دراجير لمسة في اتجاه تايدر سفير، التوزيع لبغداد، بغداد وكرة مع ياسين مذيع. 0-0 هجوم لنسور قرطاج من جانب دراجير إلى فراس شواد. وكان هناك ننتظر القرار النهائي بالنسبة للإطار الطبي ودكتور المنتخب. ذكريات مع المنتخب الجزائري بالنسبة ليوسف المساكني. هدف 2013 لا يزال في البال في مرمى رئيس المبولحي. وهذه الكرة من بغداد بنجاح على الكرة الأخيرة، وبغداد هو اللي قاين الجارين الجزائري ولا التونسي. هذه كرة ملعوبة من جانب بغداد محبوب البلاد. ماذا يفعل؟ لمسة بالكعب ممتازة، كرة ملعوبة فاروق ياسين مرياح، يهرب بغداد ثم لمسة ممتازة لاسيست بالكعب لرياض محرز والتغطية بعد ما هربت نجاح ملك هذه المنطقة، منطقة الجزاء يوسف المساكني في كان مصر 2019. تعود هجمه لمنتخب التونسي من دراجر، يرفع الكره
كانت على في الكرة والعملية الأخيرة. لمسة من يوسف المساكني، الصنعة موجودة، لاسيست يعني لا تحتاج مني لتعليق. كرة وبناء الهجمة بغداد يلعب كرة مع بالرحمة بغداد يزفر ضده حياة الاتاك بغداد بونجاح. هذه الكرة لو ممكن مخرى من هنا تكون اوضح. هناك بينالتي ام لا؟ كرة بين ساقين مرياح، مهارات فنيات كبيرة اعتقد من كرة لسيف الخاوي. جمال يرسلها الى بالرحمة، اوه مالا جيس تكنيك من بالرحمة. قاعة الاثنين النتيجة اليسار أسامة الحدادي. ينطلق المنتخب التونسي مباراته الدولية مع نسور قرطاج. يعطي كرة يمر يمشي يوسف المساكني خاوي يعكس الهجمة 3-3 تصويبة سديدة سيف الدين الخاوي. كرة يسارية قوية محترفة الأولى، أول مباراة يقودها للمنتخبين الجزائري. تايدر هو اللي نفذ الكرة، يلعب الكرة بغداد بونجاح في الليتوال. ولما كان فاروق مع النادي الافريقي في البودرة ملعوبة كانت ممتازة. المخالفات خيمة سليتي متزوج بجزائرية، سيام بن يوسف والدته جزائرية، وفيراس شوات اوه عطال على مستوى اعادة الكرة للحارس اوكي جمال خطا في الرولانس في اعادة الكرة الى فراس شوات. والشوات في الماضي ممكن عنده راي اخر. ترجع الكرة هذه ممتازة، كرة كونتر اتاك معكوسة في اتجاه بالرحمة مع سيام بن يوسف. الجزائر دفاعي تونسي الشوط الثاني تقلبت المعطيات، وهذا يوسف اوه يوسف مدافعين خطيرة جول لا اوه فرصة أخرى تضيع على بغداد بونجاح، يهرب في ظهر سيام بن يوسف. كرة للهدف الأول للجزائر، كرة خطيرة، فرصة أخرى حقيقية. مباراة في الشوط الثاني تحلو أوفات بوعود باين تتحدث فيها الأرقام عن 21 مباراة رسمية. وهذه كرة من علي معلول يحط كرة على الساق اليمين مع دخول آدم دخل في الشوط الأول مكان فيكتور لكحل واغلاط يعني اخطاء كبيرة في دفاعات المنتخب الجزائري في هذا الشوط الثاني. وهذه كرة راسية سلم رامي البدوي من المرات القليلة التي يساند فيها حرز بينالتي ضربة جزاء. يوسف عطال قبل هذا عطال يلعب كرة محرز بينالتي ضربة جزاء حرز بذكاء بدهاء بفطنة في هذه المباراة. رياض محرز والعرقلة موجودة وياسين مرياح. كان هناك يعني ضرب لسان. بغداد بونجاح يبحث عن الهدف الثامن. بغداد بونجاح بغداد فاروق بغداد جول بغداد بونجاح 1 من ركلة جزاء. تحية الجنرال، تحية العقيد، مجنونة وهستيرية، وركلة جزاء على طريقة بغداد بونجاح في المرمى في الجول. بغداد ما يخلي حتى شانس ما عدا الكرة الوحيدة اللي يخطئ فيها لفراس شوات بالمليمتر الاوفسايد، بالمليمتر فراس شوات. مهاجم مردود محترم يخرج شوات يطلب اللعب كزاز. ترجع الكرة منتخب الجزائري ممتازة من بغداد بونجاح. يهرب بغداد بونجاح بغداد لقى كثيرا سيام بن يوسف وياسين مرياح. وكرة من اليسار توزيع بالمنتخب الجزائري في الهجوم. رهيب والله رهيب المريم بن يوسف. الرامي ياسين مرياح يسقط في الوديات. تعود الكرة مرة أخرى ويوسف المساكني ويستفيد من مخالفة. الثاني ما زالت الهجمة عزوني. هذه المحاولة صعود من الحارس ألكسندر ولاني العزوني الايسر. حدادي ظهير معلول بخاصيات هجوميه في وسط الميدان. كره ملعوبه يقطع الهجمه والناس يعدي سيام والناس هذا التدخل الاخير واضحه بين سيام بن يوسف وادم. المس الكره
قبل ونس ونس 12 مع النسور المالية. ترجع الكرة الهجمة التونسية من أسامة الحدادي، توزيع كرة أسامة الحدادي، حدادي متسلل، أسامة الحدادي متسلل. مريح حاول المنتخب التونسي العودة في المباراة وتعديل النتيجة. معلول كرة لحدادي، حدادي هناك مؤشرات إيجابية في المنتخبين من المنتخب الجزائري. رامي وكذلك من خريج مدرسة الأكاديمية أتليتيك باراد. وكرة من رياض محرز والتدخل من جانب ياسين مريح. تعود سفيان فغولي وفي ذات الكأس الرياضي. زميلي العزيز هيكل الشعري لك الكلمة. استمتعنا جميعا بمباراة